إن الله وملائكته يصلون على النبي إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. أزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.